بون كيف ما ديجا شرحت لكم في الجروب، هذا اول موديول اللي غادي نبداو به اللي هو كونطابيليتي اناليتيك. هاد الكونطابيليتي اناليتيك عندنا في اكادير كيشدوها دي بروف، اسافوار كاين عندنا البروف مسيو اكريش، كاين عندنا بروف مسيو الويداني. داكور، دونك اللي خصكم تعرفوا هو هاد الكونطا اناليتيك ديال مسيو اكريش حتى هي راه كتحط في ليكزامان، ولكن ما كتحطش في ليكري. داكور، ما كتكونش هي في ليكري، غير يقدر يسولك عليها في لورال. دونك الله يخليكم سدوا الميكرو ديالكم، دونك كيف قلنا لي كيستيون اللي غيطرحوا لكم في لورال، كاين مسيو اكريش، بروف سعيد اكريش كيكون في الجوري، يعني يقدر يسولك على دي كيستيون، والاسئله غالبا اللي غيسولك في لورال راه كيسولك من البوليكوب ديالو نيت. اما بالنسبه لليكري فليكري ليكزامان ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، لي كيستيون اللي كيطرحوا كيكونوا من الكور ديال مسيو الويداني. دونك هادشي ديجا كنت شرحت لكم قبل. دونك بالنسبه للبلان اللي كيتخدم هنا عندنا في لافاك ديال ابن زور في اكادير، دونك مسيو اكريش كيخدم على 3 بارتي. دونك كيدير لا ميثود ديال كو كومبلي، وكيدير لا ميثود ديال كو فاريابل و سيدو رونتابيليتي. دونك حنا في هاد لا سيونس هادي ان شاء الله غنشوفوا بريفمون شنو هي لا comptabilité analytique et comment déterminer un résultat analytique selon la méthode ديال كو complet. Juste هنا il faut noter que راه مسيو الويداني هاد لا ميثود ديال كو complet كيسميها هو ميثود ديال لي كو hiérarchique. داكوغ، كيسميها لا ميثود ديال الكو hiérarchique. شوف دابا الا كنتي جالس في الامتحان يقدر يسولك مسيو الويداني يقول لك شنو هي لا ميثود ديال كو هيرارشيك، يعني التراتبيه ديال لي كو. كيخصنا ضروري نحسبوا الكو كومبلي، داكوغ هيرارشيك. دونك ضروري خصنا نحسبوا الكو داشا، عاد ندوزو الكو دو برودكسيون، عاد ندوزو الكو دو روفيان، يعني 3 كو اللي كتعرفوا. دونك حنا غنشوفوا هاد لا سيونس غير هادي، وغنخليو الكو فاريابل و سودو رونتابيليتي الحصه الجايه ان شاء الله. سيبوزون كو سالينا هاد لابارتي هادي وما بقى لنا فيها والو. بون، اول حاجه اللي خصكم تعرفوا هنايا في هاد الكونطا اناليتيك هو واحد الطابلو كيسولوا عليه بزاف لي بروف. سيرتو هذا غادي يكون عندك اما سوا يسولك في ليكزامان اكري، يكون كيستيون تيوريك في ليكري، ولا في لورال. دي فوا كتحط لا كيستيون في لورال ديال شنو هو الفرق، لا ديفيرونس اونتر لا كونطابيليتي جينيرال اي لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك انت كتعقل مزيان على هاد لا ديفيرونس. سي كو لا كونطابيليتي جينيرال راه كتعطينا واحد لانفورماسيون جلوبال او نيفو دو لونتربريز، سيتادير هاد لانفورماسيون هادي على كاع تقريبا لي زاكتيفيتي ديالها، كو سا سوا يعني من لي موبيليزاسيون، كو سا سوا في لي كريونس ديالها، في السيكل ديكسبلوطاسيون، في كلشي. كونتر الكونتا اناليتيك كتعطينا انفورماسيون اناليتيك او نيفو دي زاكتيفيتي دي برودوي اي دي فونكسيون. كونتا اناليتيك كتشوف فقط على لاكتيفيتي اللي كدير انت. مثلا انت كدير الكوميرس وكتشوف لك هي باغ اكزومبل يعني مثلا بشحال باش غادي تشري، يعني الكو داشا، وبشحال باش غادي تبيع هذيك السلعه ديالك. سينو الا كانت لونتربريز اندستريال فغادي تشوف هذاك لاكتيفيتي ديالها، ونشوفوا ديك لا برودكسيون بشحال باش كتقام علينا اكسيتيرا. الكونتا جينيرال ديستيني اون بريوريتي او بارتنير اكسترن. كونتا جينيرال راه هاد لا كونتا باش غادي يشوفوها لي فورنيسور، غتشوفها ليطا باش انها تحسب لك لي زامبو، غتشوفها لا بونك الا بغيتي تسلف من عندها ضروري غتقول لك جيب لي لا كونطاب جينيرال سورتو لي بيلون ديال لي 3 زاني بريسيدونت. يعني لا كونطاب جينيرال كيشوفوها لي بارتنير اكسترن، لي زاكسيونير حتى هما يشوفوا لا كونطاب جينيرال. كونتر كونطا اناليتيك راه كيشوفوها سولمون لي ريسبونسابل انترن. دونك هاد لي ريسبونسابل انترن هما اللي هما اللي كيشوفوا لنا لا كونطابيليتي اناليتيك. علاش؟ لان ما يمكنش لينا حنايا غادي نعطيو لواحد لا بيرسون اخر ولا واحد الكونكيرون
غنعطيو الكونتا اناليتيك ديالنا باش انه يشوفها ولا يعرف يعني لو كو ولا لو مونطون باش كنتقداو اكسيتيرا. دونك الكونتا جينيرال اكسكلوزيفمون هيستوريك. الوغ هنا كنهضروا على واحد لونغيستخمون اللي هو كرونولوجيك، يعني اش يعني كتبازي على الباسي. Et le présent. Contre le compte analytique peut compter une dimension prévisionnelle. Le compte analytique اصلا حنا باقي ما درنا والو، داكوغ. حنا كنخدموا وكنبازيو على لي بريفيزيون، كنقولوا شنو غادي يكون من هنا لقدام تقريبا، بشحال غادي نبيعوا ولا بشحال باش غادي نشريو اكسيتيرا، يعني غير توقع مازال ما كاين والو. دونك هاد الطابلو هذا ذكرتو لكم حيتاش راه مهم بزاف. يقدر اما يسولك عليه في الكري، يقدر اما يسولك عليه في لورال. كتجلس كيقول لك شنو هو الفرق بين الكونطا جينيرال والكونطا اناليتيك، وهاد لا كيسيون غيسولك عليه مسيو اكريش حيتاش هو اللي حتى هو كيكون في الجيري. دونك هنا عندكم دي نوسيون. باغ اكزومبل le compta analytique est un mode de traitement des données qui permet de reclasser par destination ou par fonction les charges et les produits. Donc هنا راه كنهضروا على الكونتا اناليتيك بويسك كنهضروا على لي كو، داكوغ. لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون، لو كو دو روفيان. دونك راه كنهضروا غير على لي شارج، داكوغ. كنهضروا غير على لي شارج. الوغ كنتريتيو سولمون لي شارج. وهنا علاش ذكرنا لي برودوي، حيتاش هنا لي برودوي في هذه الحاله هو لو بري دو فونت، داكوغ. دونك هو لو بري دو فونت، حيتاش نورمالمون s'il vous plaît, fermez le son. Donc prix de vente. لأن les ventes هو chiffre d'affaires. Donc l'ensemble des ventes هو chiffre d'affaires. هادو راه parmi les questions اللي كيتسولوا عاوتاني كيقول لك عاوتاني شنو هو chiffre d'affaires. هو l'ensemble des ventes. Donc هنا les produits. Alors puisque هنا ذكرت دابا le prix de vente، donc غادي ندير la quantité. Donc les produits اللي كيهضر عليهم هنا البروف راه هو الشيفر دافير. اي لي شارج هو شحال باش شرينا، الكو داشا وشحال خسرنا عليهم ديال لا ماتيير بروميير، وشحال خسرنا عليهم باغ اكزومبل ديال لي شارج دابروفيزيونمون، كو سا سوا لي فري دو لويي، لاسيرونس، لا ديبريسياسيون ديال ستوك اكسيتيرا. هنا بارمي لي كيسيون اللي كيسولك عاوتاني عليه البروف، كتجلس اطابل كيقول لك شنو هو لوبجيكتيف ديال الكونتا اناليتيك. دونك l'objectif ديال الكونتا اناليتيك connaître les coûts des matières et produits achetés, pris ou distribués par l'entreprise. C'est normal, l'objectif ديال الكونتا اناليتيك هو نعرفوا غير لي كو. هذيك لا ماتيير بروميير ملي كنقولوا دير شرينا لا ماتيير بروميير عند واحد الفورنيسور اكس، دونك هذاك الفورنيسور اكس شرينا عنده واحد 5 كيلوغرام باغ اكزومبل ب 10 ديال الدراهم، دونك هذا هو البري داشا. ولكن ديك السلعه الا خديتيها انت ووصلتيها حتى للمحل وستوكيتيها كيكون لونسومبل دي فري. دونك هذوك لي فري هما اللي كنسميوهم لي فري داشا. داكشي اللي كنهضروا هنا على لي كو التكاليف، راه فيه لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت، يعني تقريبا لونسومبل ديال لي شارج اللي خسرات لا سوسيتي. دونك هنا البروف الا جاب الله سولك نتايا في ليكزامان ايكري ولا اورال لا كيسيون ديال لوبجيكتيف دو كونتا انتيك، عطيه مثلا عطيه واحد جوج ديال لي زيليمون، قول ليه كونيتر لي كو دي ماتيير اي برودوي اشتي، ولا قول ليه باغ اكزومبل لوبجيكتيف هو نديتيرمينيو لو ريزولتا اناليتيك par groupe de produits ou par branche d'activité على حسب لا سيتياسيون ديال لونتربريز. الا كان عندها باغ اكزومبل كتنتج 3 برودوي ولا 4 برودوي، دونك مثلا بغينا نعرفوا الريزولتا اناليتيك ديال باغ اكزومبل ارتيكل نيميرو 1 باغ اكزومبل كنصوبوا الكراسه، دونك بغينا نعرفوا شحال كنربحوا في الكراسه، وبغينا نعرفوا شحال كنربحوا في الطبالي، وبغينا نعرفوا شحال كنربحوا في البيبان. علاش؟ لان لونتربريز راه كدير اش؟ كدير لا برودكسيون بار برودوي، ولا مثلا بار برونش داكتيفيتي على حسب لاكتيفيتي اللي كاينه. هي عندها مثلا عندها واحد لاكتيفيتي كوميرسيال، عندها باغ اكزومبل جو سي با كدير لي موبل وكدير باغ اكزومبل ليكتروميناجير، دونك انت كتولي دابا كتعزل باغ اكتيفيتي. مي هذا هو لوبجيكتيف برينسيبال. لوبجيكتيف برينسيبال هو ديتيرميني لو ريزولتا اناليتيك. عاوتاني مثلا نسولك قال لك اودي عطيني دي زوبجيكتيف، عطيني مثلا شي حاجه اخرى. Donc, expliquer les résultats par produit en calculant les coûts de produits par les comparer à leur prix de revient. راه سي نورمال غادي نشوفوا الريزلتا بار برودوي. الا مثلا دابا حنا كنقولوا باللي واحد لو برودوي اكس
كنبيعوه ب7 ديال الدراهم ولو كو دو روفيان تقام علينا ب5 ديال الدراهم. داكوغ. دونك لو ريزلتا اناليتيك هي 2 ديال الدراهم اللي كنربحوا في هذا لو برودوي. دونك هنا شنو كنديروا لا كومباريزون كنقارنوا بين لو بري دو فونت بشحال باش بعنا مع لو كو دو روفيان بشحال باش مقيوم علينا هذاك لو برودوي. علاش؟ لان دي فوا يقدر لي ديريجون ولا لي ريسبونسابل كيجي كيقول لك اودي انا هذا الربح هذا ديال 2 درهم ما مقنعنيش، ولا كيقول لك انت وكي درتي ليها حتى حصلتي على 2 درهم د الربح. دونك انت شنو خصك دير؟ خصك تاناليزي مع هاد لو كو دو روفيان. غتجي غتقول له ودي راه البرودوي اكس تقام لينا ب5 دراهم. ها علاش يعني اون كالكيلون لي كو كنحسبوا لي كو، نحسبوا لو كو داشا شحال باش تقام والكو دو برودكسيون والكو دو روفيان، كنحسبوا جميع المصاريف اللي خسرنا على داك لو برودوي اكس. دونك l'objectif de la comptabilité analytique de faire une comparaison entre le prix de vente et le coût de revient afin de déterminer un résultat analytique. C'est bon? Par la suite, déterminer les bases d'évaluation de certains éléments de l'actif du bilan de l'entreprise. Donc c'est normal هنا كيطرح دابخي غنهضر لكم على واحد الطابلو كيتسمى طابلو دو كونكوردونس اللي كنقارنوا فيه مثلا الريزلتا اناليتيك مع الريزلتا كونطابل. واخا هادشي ما كيحطوش هما في ليكزامان مي باغ لا سويت غادي نذكروا لكم. دونك عاوتاني l'objectif principal ديال لا comptabilité analytique de suivre d'une manière permanente les stocks. سي نورمال لا سوسيتي كتلقاها مثلا كوميرسيال غتلقى عندها ستوك انيسيال، مثلا كتشري واحد السلعه اكس بواحد الثمن وكتستوكيها، والشهر الجاي عاوتاني شرينا عاوتاني دي كونتيتي في لا ميم تقريبا ماتيير اللي هي اكس وستوكيناها. دونك شنو كنديروا ان سويفي، كنتبعوا لا سيتياسيون ديال ستوك ديالنا، شحال كان عندنا قديم، شحال جبنا جديد، شحال خرج، شحال دخل. هذا هو اللي كنسميوه لانفونتير بيرمانون ديال هاد لو ستوك. دونك راه هنا ركزوا معايا مزيان، راه حتى لي ريبونس اللي كتجاوب دابا انت في ليكزامان سيرتو في لورال خصك تكون ديما ذكي. هادشي علاش كنقول لكم انا مره في لي بريباراسيون ديال ليكزامان كونكور او في غيا ميزور ما حدنا كنبريباريو ليكري راه كنطلق لكم شي نوطات ديال لورال. في لورال خصك تكون انتيليجون. نعطيك انا مثلا مثال، كاين مثلا دابا شي واحد اللي غادي يقول ليه البروف شنو هما لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي اناليتيك، مشى كينقز ليه ديريكت لهادي، غادي يقول ليه سويفغ لا سيتياسيون بيرمانونت دي ستوك. راه انت ملي كتجاوب البروف كيلصق ليك كيقول لك كيفاش غادي نديرو سويفي ديال ستوك، شنو هما لي ميثود ديفالياسيون، وديجا انت هذوك ما كتكونش عارفهم. دونك خصك مثلا دابا تذكر ليه تقول ليه بارمي لي ميثود راه نقدروا نديرو بالكميب ولا نديرو بالفيفو ولا نديرو بالليفو. داكوغ، هادو هما لي ميثود ديفالياسيون. يعني انت ما تدخلش راسك لشي بلاصه اللي غادي توحل فيها. بحال مثلا دابا واحد لا بيرسون كيف ذكرت لكم ما عارفش هو كاع هاد لي ميثود واش كاينين ولا ما كاينينش، وناض البروف وسولو قال ليه شنو هو لوبجيكتيف ديال الكونتا اناليتيك، قال لي اودي لوبجيكتيف هو نديرو سويفي ديال ستوك. راه سي نورمال، راه فلورال راه ملي كتجاوب انت البروف راه ماشي بالضروره غادي تجاوب ويقول لك اوكي مزيان ويدوز للاخر، كيبقى معاك انت نيت غتقول ليه سويفي ديال ستوك يقول لك يلاه اذكر لي عطيني دي ميثود ديفالياسيون، تقول ليه الكميب الفيفو الليفو يبقى عاوتاني يدخل معاك الكميب يقول لك الكميب شحال فيها من وحده، كاينه فان بيريود وكاينه انت دخلتي راسك عاوتاني شي معمعه اللي انت اصلا ما مبريباريش ليها. داكشي كنقول لكم ودي حتى في لي ريبونس كتكون انتيليجون. انت مثلا ميتريزي كتفهم واحد شويه، عرفت ملي قريتي كونطا اناليتيك كامله يلاه فهمتي باللي راه الكو كومبلي هو واحد لا ميثود اللي كنقدروا نديتيرمينيو بها الريزلتا اناليتيك سونو واحد البروسيسوس كنديروا الكود داشا وكنديروا الكود دو برودكسيون وكنديروا الكود روفيان. دونك انت ملي تبقى تبريباري ليكري وبقى بريباري حتى لورال، حس براسك دابا انت بحال جالس قدام الجيري وغادي يسولك. دونك ملي غادي تجي مثلا نقول ليه بحال دابا هادي الا قال لك لوبجيكتيف كونتا اناليتيك قول ليه اكسبليكي لي ريزلتا بار برودوي اون كالكولو لي كو دو برودوي بار لي كومباري ا لور بري دو روفيان.
علاش؟ لان الا جاب الله هو غيسولك ويمشي معاك بعيد، غيقول لك ذكر لي هاد لي كو شكون هما، وتبدا انت عاوتاني كتعطيه كو داشا، كو دو برودكسيون، الكو دو روفيان. ديك الساعه يقول لك فوالا تري بيان ولا هكا. دونك ما عمركم تجاوبوا دون مانيير ستاندار، ما تبقاوش غير تسمى راه كتجاوب ايه، جاوب. وهذاك الجواب اللي عطيتيه ميم سي يكون صحيح، خصك عاوتاني تشوف الكواليس ديالو. هذا هما تقريبا لي زاسيس ديال لورال، وهذا هو المشكل اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس. ما عليناش. دونك هادشي كامل راه كنا ذكرناه، قلنا بلي لا كونطابيلتي اناليتيك بيرمي دو كالكولي ديفير تيب دو كو، راه باينين. دونك جيستيفي لي بري دو فونت راها باينه. كيفاش غتجيستيفي البري دو فونت؟ نشوف الدوفي الا جبتي من عند لي فورنيسور باغ اكزومبل، المارشي باغ اكزومبل شحال فيه اكسيتيرا. سيرفير ا بروندر دي ديسيزيون، هذه مهمه بزاف عاوتاني. يقدر عاوتاني يقول لك اودي البروف علاش كنديرو كونطا انتيك، ولا اودي راه في لا ديسيزيون كنقدروا باغ اكزومبل ناخذوا لا ديسيزيون واش اكسبتي ولا غوفوزي اون كوموند، حتى لو شوا ديال الفورنيسور. مثلا فاش كنا كنديروا كونطا اناليتيك لقينا باغ اكزومبل باللي الكود غوفيان تقام علينا ب 5 دراهم، دونك غالي واحد شويه. علاش؟ لان الكود غوفيان خصنا نتحكموا فيه. هذاك الشيء علاش الريزلتا كتكون عندنا واحد الريزلتا اللي هي فيبل. مثلا دابا الريسبونسابل جا عندك قال لك اودي بغيت في الريزلتا تكون 3 درهم، دونك عندك جوج حلول. اما تغونفلي لو بري دو فونت، يعني تطلع من البري دو فونت اللي تولي 8 دراهم ناقص 5 هي 3 دراهم، ولا عندك لا سوليسيون الاخرى. بحال مثلا دابا دي فوا كيقول لك اودي ما نقدرش نزيد انا من البري دو فونت. علاش؟ لان كاين انا في واحد المارشي اللي هو كاينه واحد لا كونكورونس، دونك بري بافيت، ما نقدرش انني نزيد من البرودوي ديالي الا زدت ما كاينش اللي غيشري عندي. دونك بري دو فونت 7 دراهم هو سي ان بري ستاندار. دونك شنو هو الحل؟ الحل هو انك ديميني لي شارج ديالك، تنقص من لي شارج ديالك. دونك الكونطا اناليتيك كتساعدنا باش اننا نتحكموا في بزاف ديال الحوايج، بحال لو شوا ديال الفورنيسور. كاين واحد اللي غادي يقول لي الفورنيسور اكس كيغلي علينا، دونك نمشيو عند الفورنيسور ايغريك غيعطينا نفس لا ماتيير بروميير بنفس لا كاليتي، ولكن افيك ان مينيموم دو بري، يعني واحد لو بري اللي هو نازل بزاف. دونك الا نزلنا شويه من لي كود غوفيان نقدروا نربحوا اكثر. دونك هادو بارمي لي سوليسيون ولا لي ديسيزيون اللي نقدروا نتاخذوها. مثلا نقدروا كاع نسوتريتيو، نديروا لا سوتريتونس. بحالاش؟ لقينا ريوسنا حنا كنصاوبوا الطبالي ولا كنصاوبوا الكراسه وداك الشيء ما خدامش لينا ولا كنخسروا عليه حنا بزاف، دونك نكلفوا واحد الشركه اخرى هي اللي تصاوب لينا. سوبريمي اون اكتيفيتي، مثلا انت كيبان لك واحد لاكتيفيتي كتخسر عليها بزاف د الفلوس وني با رونطابل، ما كتربح عليها والو، دونك بوركوا با لونتربريز تابوندوني كاع ديك لاكتيفيتي ولا تابوندوني كاع لا برودكسيون ديال داك لو برودوي. سي بون، عندكم شي كيسيون حتى لهاد لو بوين؟ سي بون، الا ما عندكمش حتى كيسيون، اللي عنده شي سؤال كي اكتيفي الميكرو كيسول. دونك باغ لا سويت مثلا كيكونوا عاوتاني دي كاركتيرستيك على الكونطا جينيرال وكونطا اناليتيك. كنقولوا باللي راه الكونطا جينيرال هذا توجور هادو راه كونطا جينيرال، هادو هما لي كاركتيرستيك ديال الكونطا جينيرال هادو، وهادو لي كاركتيرستيك ديال الكونطا اناليتيك. مثلا كتقول باللي راه الكونطا جينيرال عندها فورت نورماليزاسيون، يعني مثلا راه كاينين دي نورم، كاينين دي برانسيب ا ريسبكتي. كونطا اناليتيك اوكين نورماليزاسيون، خدم كيف ما بغيتي، حسب اخويا كيف ما بغيتي لي كالكول ديالك. كونطا جينيرال راه فيها البلان كونطابل اللي هو اوبليغاتوار، الكونطا اناليتيك با دو بلان كونطابل. دونك بحال هكا هادو عاوتاني بارمي لي كيسيون اللي كيكونوا نيت في الاورال. كيقول لك عطينا كيلكو ديفيرونس اونتر كونطا جينيرال و كونطا انتيك. دونك هادشي راه تقدروا تشوفوه نيت غير في انترنت. دونك en définitive nous pouvons dire que la comptabilité financière دونك ما كتهمش. دونك نبداو نشوفوا واحد شويه. بويسك كيف قلت لكم قبيله عندنا الريزلتا اناليتيك. شنو كتساوي الريزلتا اناليتيك؟ هي لو بري دو فونت اللي هو لو شيفر دافير موان لو كو دو روفيان. وهنا ملي كنهضروا على لو كو دو روفيان، لو كو
c'est un ensemble de charges fait غير les charges اللي هما les charges directes ou les charges indirectes. داكشي علاش دابا حنا ملي غادي نبداو اش غادي نقولوا بويسك بغينا نخرجوا لو ريزلتا اناليتيك الشيفر دافير هذا باين ما عندناش فيه مشكل. علاش؟ لان الشيفر دافير لا سوسيتي اللي ولا التمرين ولا ليكزارسيس ولا في الواقع كاع كيجي كيقول لك اودي راه لا سوسيتي اكس ها لو بري دو فونت شحال غادي نديرو. دونك لا فيكساسيون ديال هذا لو بري دو فونت عندها بزاف د المعايير وما عندنا ما نديرو بها في الكونتا اناليتيك. دابا الكونتا اناليتيك هي بزاف كتبازي دون مانيير اللي هي جينيرال على لي شارج. داكوغ لونسومبل دي شارج بينا نشوفوا لي شارج شحال خسرنا. دونك لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك هما اصلا فين كاينين؟ راه لي شارج اصلا سون انسكري في لا كونتابيليتي جينيرال. علاش؟ حيتاش هنا ملي كنقولوا انا مثلا راه شريت لا ماتيير بروميير اللي غادي نستعملها في الكونتا اناليتيك اللي غندخلها في لا برودكسيون، راه ديك اشا دو ماتيير بروميير راه اول حاجه راه سجلتها في الكونت اللي 61 21. مثلا ملي كتجي كتقول اودي راني خلصت الخدامه ديالي اللي خدامين اللي هما لا مان دوفر، راه كنقول باللي راه شارج دو بيرسونيل 61 71 ما فاش مسجلين. خلصت لاسيرونس راه يعني كاع لي شارج اللي اصلا حنا كنحسبوهم في الكونتا اناليتيك راه هما في الاصل فين مسجلين في لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال. غير هنا خصنا نردوا البال الا مشينا لي شارج ديال لا كونتابيليتي جينيرال ها هما هادو هما لي شارج دو كونتا جينيرال اللي هو كلاس 6. واش غادي ناخذوا لي شارج كلهم؟ ما غاديش ناخذوا لي شارج كلهم. علاش؟ لان لي شارج دو كونتا جينيرال كاملهم الا جينا ناخذوهم غنلقاو لي صناعي كنخربقوا. حنا دابا شنو غادي نديرو؟ حنا بغينا نحسبوا واحد الريزلتا اناليتيك ونشوفوا شكون هما لي شارج اللي تخسروا غيالمون اللي تخسروا. داكشي علاش غادي نمشيو للكونتا جينيرال وهنا لي شارج الكونتا جينيرال غنقسموهم لجوج، غنسميهم لي شارج انكوربورابل يعني انكوربوري في لو برودوي داخل في البرودوي، وكاينين عندنا لي شارج غنسميوهم لي شارج نو انكوربورابل. داكوغ دونك شدينا لي شارج كونتا جينيرال قسمناهم على جوج، قلنا كاينين شارج اللي ساهموا في النمو ديال البرودوي دونك انكوربوري في البرودوي داخل، وكاينين شارج مالهم نو انكوربورابل ما ساهموش في النمو ديال البرودوي. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ هاد لي شارج نو انكوربورابل غنحيدوهم ما خدامينش لينا. داكوغ وها هي دابا قالها لك هنايا. شوش قال لك؟ قال لك لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال نو كوريسبون با ا سيل دو لا كونتابيليتي اناليتيك. راه لي شارج كونتا جينيرال كاملين راه ماشي هما اللي كناخذوا في كونتا اناليتيك، حيت ماشي كلشي تخسر. اون بارتي واحد لا بارتي من هاد لي شارج دو كونتا جينيرال ها هما هادو اي ايكارتي غنحيدوهم. شكون هما؟ هما لي شارج نو انكوربورابل. علاش؟ نعطيكم مثلا مثلا كنا خدامين وواحد الشيفور ديالنا خدام مع الشركه باغ اكزومبل كان مثلا حرق ستوب، وقفوا البوليسي عمر ليه واحد البروسي ديال 700 درهم، لا سوسيتي خلصات واحد البيناليتي مثلا. حنا مثلا هذاك لا شارج اللي هي 700 درهم واش غادي ندخلوه في الكالكول ديال الكونتا اناليتيك؟ حنا مثلا كنصاوبوا الطبالي كنديروا لا برودكسيون ديال لي طابل. دونك الا بغيتي تحسب بشحال باش تقامت عليك هاد الطبله خصك تشوف شكون هما لي شارج اللي تخسروا على هاد الطبله هذه. دونك البروسي ما عنده حتى علاقه مع الطبله. هذاك الشيء علاش هاد لي شارج نو انكوربورابل شنو كنديروا لهم؟ كان اليمينيوهم ايكارتي نحيدوهم، وغالبا كيكونوا ديال كلاس 6 65 سو سون دي شارج نو كورونت راه باينه شارج نو كورونت. وهاد لي شارج انكوربورابل كيكونوا 61 و 63. وهنا ردوا البال ماشي كلشي لي شارج غادي ناخذوهم، بحال مثلا دابا هنا في 61 راه كاين عندنا مثلا 61 619 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور.
بحال دابا لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور راه ما عندنا ما نديرو بهم سيرتو لي فري بريليمينير باغ اكزومبل ولا لي فري دونك هادو راه سو سون دي شارج نو انكوربورابل ما كندخلوهمش داكشي اللي غادي نقول لكم دابا. شوف حطوا البال غنقولوا سيل فو بلي سدوا الميكرو ديالكم. اش غنقولوا 61 غنقولوا كونطا جينيرال هو كلاس 6 ياك. راه كلاس 6 شنو فيه لي شارج ديكسبلوطاسيون، فيه لي شارج فينانسيير، فيه لي شارج نو كورونت. شوف les charges non incorporables ce sont des charges les charges non courantes ce sont des charges non incorporables à éliminer حيدوهم. كيبقاو لينا لا غيبغيك 61 ولا غيبغيك 63 هادو هما ce sont des charges اللي غنسميوهم incorporables. شنو كيعني incorporable؟ داخلين في البرودوي مي غادي يردوا البال ماشي كلشي لي شارج غندخلوهم في الحساب. راه il faut faire attention il faut distinguer quelques charges à éliminer. بحال هذا عطيتكم مثال بحال dotation d'exploitation d'amortissement ديال les immobilisations en non valeur. D'accord. Donc عندنا d'autres charges كما حسب لينا هنايا عندنا d'autres éléments sont intégrés اللي هما les charges supplétives. وهاد les charges supplétives انا شخصيا كنسولني عليهم بروف واقيلا واش العام فات ولا اول عام فات والله ما بقيتش عقلت. مسيو اكريشنيت عرفتي شنو قال لي؟ قال لي définir les charges supplétives. قال لي عطيني شكون هما les charges supplétives. قلت ليه مرحبا. قلت ليه كاينه لا ريمينيراسيون d'exploitant وكاينه لا ريمينيراسيون كابيتال بروبر ولا لا ريمينيراسيون تيوريك ديال كابيتال بروبر. قال لي علاش هاد لي شارج سيبليتيف زدناهم في الكالكول ديال كونطا اناليتيك. غتجاوبوا تو سامبلومون هاد لي شارج سيبليتيف علاش زدناهم في الكونطا اناليتيك حيتاش هما ما كاينينش في الكونطا جينيرال يوني بوزوان في الكونطا اناليتيك. هي هو راه هما دابا اش كيبغوا تعطيهم لا ريبونس ديال البوليكوب ديالو. غتجي عنده هنا غتقول ليه لي شارج سيبليتيف ce sont les éléments du coût non enregistrés en comptabilité générale mais qu'on en désire prendre en compte pour le calcul analytique. بلا فهمات ما تبقاش عاوتاني تما تجي تقول ليه لا غير بحال دابا حيت شي نورمالمون الا بغينا نشرحوا لي شارج سيبليتيف اش غادي نقولوا؟ شنو كتعني هاد لا ريمينيراسيون ديكسبلوطون؟ هو داك لا بيرسون اللي لو ديريجون وداك اللي كيخدم في الشركه ديالو غالبا كيكونوا سو سون دي زونتربريز انديفيدويال. وهنا لونتربريز انديفيدويال فيسكالمون الفيسكاليتي اللي كنتو عقلتو راه قريتوها في ليير كنقولوا في الفيسكاليتي هذاك ليكسبلوطون ما عندوش الحق يخلص راسو. لا ريمينيراسيون d'exploitant c'est une charge non déductible en matière de l'IR ولكن en matière de l'IS c'est une charge déductible. نوصلوا للفيسكاليتي ونهضروا على هادشي. يعني بما ان هاد لا سوسيتي ولا هاد لونتربريز هي انتربريز انديفيدويال وهذاك لا بيرسون اللي هو الباترون ما عندوش الحق يخلص راسو ميم سي كاع هو خلص راسو ما عندوش الحق يدخلها في الكونطا جينيرال. علاش؟ لان فيسكالمون اش كتقول ليه ليطا؟ كتقول ليه ليطا انت هو لونتربريز انت راه هو البيرسون فيزيك دونك ما عندكش الحق انك تاخذ اون ريمينيراسيون. بمعنى اخر بحال الا جينا نديروا واحد لاناليز غادي نلقاو هذا الباترون هذا خدام فابور غيفيق مع الصباح عنده هو انتربريز ديالو المقاوله ديالو هو ما كياخذش السالير وما كيدوزش في لا كونطابل جينيرال انتردي كما قلنا كما ذكرنا. دونك هو غيفيق في الصباح غادي يجي غادي يدير لا سيناتور غيفتح المحل عنده دي ريسبونسابيلتي ها هو مشى شاف الكليان ها هو دونك هو خدام. دونك بما انه ما كيخلصش راسو ليطا كتقول ليه انت هو لونتربريز دونك انت غادي تاخذ البينيفيس غتاخذ الربح. دونك الا لقى راسو هو كياخذ غير الربح وما كيخلصش راسو بحال خدام فابور اش كيديروا؟ كيجي كيقول لك بالنسبه لي انا غادي نستيمي اون ريمينيراسيون
بما انني عندي شركه اللي هي اندستريال انا كنصاوب الطبالي، عندي اونتربريز اندستريال انا كنصاوب الطبالي، وليطا قالت لي ما عندكش الحق انك تخلص راسك، يعني ما عندكش الحق انك تدخلها في لا والله كونطابل لا جينيرال. لا جواب. سيل فو بلي فيرمي لو سون. دونك في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ غادي نستيمي اون ريمينيراسيون، غنخلص راسي انا براسي. داكشي علاش قلنا كنحتاجو واحد العظيم الكونتور اناليتيك. لا ريمينيراسيون دو كابيتال بروبر كذلك، بما انه هو كابيتال بروبر يعني فلوسي واحد 50 مليون ولا واحد 60 مليون بديت بها البروجي. تخيل معايا لو كان مشيت تسلفت من عند لا بنك، الا جابوا لك من عند لا بنك، سيل بلي زكريا سد خويا الميكرو ديالك. وي خويا صافي. واش كتسمعوني؟ سدوا الميكرو ديالكم الله يعطيكم الخير. دونك قلنا لو كابيتال هاد لي كابيتال بروبر، بما ان الباترون هو اللي جاب فلوسو، دونك حتى هو خصو ريمونيري هادوك لي كابيتال بروبر. بمعنى اخر تخيل معايا مثلا دابا انا بديت البروجي ديالي ومشيت تسلفت من عند البنكه، خديت من عندهم واحد لومبران، البنكه شنو غتحسب عليك؟ غتحسب عليك لي زانتيغي. سي لا ميم شوز. شنو كنقول دابا عاوتاني؟ انا كنقول بما انني انا جبت كابيتال بروبر واحد 100 مليون جايبها انا لراسي، دونك خصني نغيمونيغي هادوك لي كابيتال بروبر. يعني بحال شديت انا 100 مليون وعطيتها للشركه ديالي، دونك انا اون كونترو بارتي خصني ناخذ لي زانتيغي، راني بحال سلفت الشركه ديالي. هذاك الشيء هاد لي دو زيليمون كنحسبوهم وكندخلوهم في لو كالكول ديال الكونتا اناليتيك. غير كما كتلاحظوا، واش لي زانتيغي ديال لي كابيتال بروبر واش غتلقاهم في الكونتا جينيرال؟ ما كاينينش في الكونتا جينيرال، سي انتردي كتقول لك ليطا. دونك هاد دو زيليمون راه كنزيدوهم. وكما قلت لكم في الاورال ولا هكا بلا فهمات، قال لك البروف شكون هما لي شارج سيبليتيف، قول لا ريمينيراسيون ديكسبلوطون لا ريمينيراسيون كابيتال بروبر. دونك بالنسبه لي انا اون ساريت ا سو بوين، غنحبس لكم هنا. دابا لابليكاسيون زوم كتعطينا غير 40 مينوت، دابا غيتقطع لو ليان ابري 1 مينوت، نتوما عاودوا دخلوا. دونك الا عاودتوا دخلتوا غتلقاو مسيو ياسين هو اللي كيدير ليكسبليكاسيون، غيكمل معكم الكور. سي بون. دونك غادي يكمل معكم هاد لو كور افيك دي زيكزامبل. هو راه ما غيخدمش معكم لي زيكزارسيس، غير اكسبليكاسيون صافي. بقى غادي مع هادشي. وبالنسبه لي كيستيون ديالكم حتى صافي راه بديت دابا، صافي بديت دابا لونغيستخومون. يلاه ياسين. السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله نكملوا في وقف السي محمد. دابا فاش ديجا اكسبليكا لي ديفيرون شارج اللي كيدخلوا في لا كونطابيليتي اناليتيك، لا فورميل باش كنحسبوا لونسومبل دي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك هي كما كتشوفوا معنا، هي كنهزوا لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال اللي هما لي شارج انكوربورابل، كنقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل كار قلنا ما تيدخلوش في لا كونطابيليتي اناليتيك، دونك ما عندنا ما نديرو بهم. كنزيد لهم لي شارج سيبليتيف، يعني دوك لي شارج ما كاينينش في الكونطابيليتي جينيرال، بحال كما قال السي محمد لا ريمينيراسيون دي كابيتو بروبر ولا لا ريمينيراسيون دي زيكسبلواتون. كنحسبوا لي شارج ديالنا ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. الا قريتو هاد بي دي اف راه غتلقاو اكزومبل، يعني حنا بلا ما نضيع حيت تقريبا لي كيسيون كتحطهم ما كتحطوش بزاف انك كتحسب لي شارج اكسيتيرا. ندوزونيش انا هاد ليكزامبل ونمشيو للبارتي ديال كي كونسيرن ليكو كومبلي ولا ليكو هيرارشي كما كيسموهم مسيو الويداني. يعني في هاد لا ميثود يعني كنعتبروا يعني كنمشيو بواحد الهيرارشي ديال ليكو، يعني كندوزو مثلا من ليكو داشا كنمشيو ليكو دو برودكسيون ابري ليكو دو روفيان عاد ريزولتا اناليتيك. Dans le cadre de la méthode complète, il s'agit de déterminer l'ensemble des charges, dégager يعني l'ensemble ديال les charges اللي كاينين في اللي سميتو كيكلف لينا هذا البرودوي. وهاد لا ميثود هذه كتعتمد بلي كنديستانغيو بين دو شارج، يعني كيكونوا عندنا دي شارج ديريكت يعني اللي ديريكتومون كيدخلوا في البرودوي، وكاين لي شارج انديريكت. نبداو بلي شارج ديريكت. sont des charges qui sont importants au coût de produits déterminés à lui seul. يعني مثلا واحد لونتربريز كدير لنا بزاف ديال البرودوي، مي هاد لا شارج مرتبطه بواحد البرودوي. مثلا عندنا برودوي بي 1 يعني برودوي بي 1
واحد لا ماتيير ام 1 كتدخل فيه بوحدو يعني ما كتدخلش في دي زوتر برودوي مثلا نونتربريز كدير دو برودوي عندنا بي 1 وعندنا بي 2 وعندنا مثلا 3 ماتيير بروميير ام 1 و ام 2 و ام 3 مثلا كنقولوا بان ام 1 لا ماتيير ام 1 كتدخل سولمون في البرودوي بي 1 ولا ماتيير ام 2 كتدخل سولمون في بي 2 مي لا ماتيير ام 3 راه كتدخل فيهم بجوج مثلا ديك لا ماتيير ام 3 راه كنقولوا بان راه هي سون دي شارج انديريكت يعني خاصنا نعرفوا مثلا البورسونتاج باش كتدخل في بي 1 والبورسونتاج باش كتدخل في بي 2 لي شارج انديريكت مثلا فاش كنلقاو مثلا في لي شارج ديريكت يعني مثلا كيكون عندنا لو كو داشا دا ماتيير بروميير كونسومي مي سبيسيفيكمون لذاك البرودوي كما قلت يعني مرتبطه غير برودوي واحد ما كتدخلش في دوطر برودوي ولا لا مان دوفر مرتبطه غير بداك البرودوي ما مرتبطاش بالبرودوي وكاينين لي شارج انديريكت سون دي شارج يعني ما يمكنش انك تقول مثلا داك سميتو داك لا شارج مرتبطه بداك البرودوي يعني مرتبطه ببليزيور برودوي يعني بزاف ديال لي برودوي وهنا كندخلوا مثلا بهاد على مثلا لي شارج انديريكت هما اللي تيديروا لنا ديما المشكل في لا كونطابيليتي اناليتيك يعني خاصنا نعرفوا بشحال كتدخل في واحد البرودوي في بي 1 وشحال كتدخل في برودوي بي 2 وهنا كنديروا لهم يعني كونطابيليتي اناليتيك باش تهز هاد باش تلقى لنا الحل ديال هاد المشكل اللي تلقاو كنقترحوا مثلا كونطابيليتي يعني بروبوز دونك ريبارتير هاد لي شارج على دي سونتر يعني دي سونتر داناليز او دي سيكسيون داناليز يعني وكنهزوا هاد لي كول كيدخلوا لينا في هاد لي برودوي وكنابليكيهم على ديفيرون سونتر ولي سونتر اللي كنلقاو بزاف يعني كيكون عندنا سونتر اكسيليير وكاين لي سونتر برينسيبو و لي تريتمون ايميديات دي سي شارج ترافير دو طابلو داناليز يعني كنحطوا واحد الاناليز ديال واحد الطابلو وكنحطوا فيه دي شارج ولي سونتر ديالنا وكنافيكتي فيهم هاد لي ديفيرون شارج بالنسبه لهاد لا شيما يعني لي شارج اللي زعما اللي داخلين لينا ولا لي كو اللي داخلين في لا كونطابيليتي كنلقاو منهم لي شارج ديريكت يعني ديريكتومون كندير لهم لافيكتاسيون حيت مرتبطين سولمون بداك البرودوي وكاينين لي شارج انديريكت اللي خاصنا ندير لهم لافيكتاسيون يعني مثلا خاصنا نديروا لافيكتاسيون دي ديفيرون سونتر اللي كاينين عندنا سونتر داناليز يعني سونتر برينسيبو لي سونتر اكسيليير ابري كنديروا لامبيتاسيون يعني كنهزوا la deuxième phase ديال répartition ديال هاد لي شارج انديريكت كنفرقوهم على ديفيرون سونتر يعني كنهزوهم مثلا من لي سونتر اكسيليير وكنديهم لي سونتر برينسيبو باش نخرجوا بلي كو زيرو فيان باش نحسبوا باش نلقاو لي ريزولطا اناليتيك ديالنا بالنسبه لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت يعني حيت قلنا بان لي شارج دايركت يدوزو ديريكتومون لافيكتاسيون في الكو مي لي شارج انديريكت عندهم دو بحال قلتي عندنا جوج مراحل يعني دو ريبارتيسيون بروميير و ريبارتيسيون سكوندير بالنسبه لا ريبارتيسيون بروميير يعني كنهزو داكشي اللي عندنا في لي سونتر اكسيليير كنهزو كنافيكتوهم في لي سونتر برينسيبو يعني كيكون عندنا مثلا داك الطابلو كيكون عندنا دي بورسونتاج كنهزوهم كنافيكتوهم سولون داك البورسونتاج باش في الاخر نلقاو ديك لو سونتر برينسيبو ابري لا ريبارتيسيون بروميير نلقاو في السولد ديالهم زيرو ويكون كامل لي شارج عندنا كاينين في لي سونتر اكسيليير هنا كما كيقول لا ريبارتيسيون كنكونسيدير افيكتي لي شارج اون ديفيرس سونتر داناليز يعني كتافيكتي يعني ملي كتافيكتيهم في سميتو كدير لافيكتاسيون عاديه مثلا تعطيك لي بورسونتاج اكسيتيرا كتافيكتي في واحد الطابلو تري سامبل كما راه كاينه في لابليكاسيون ابري كما قلت لا ريبارتيسيون سكوندير يعني خاصنا دوك لي برودوي نرجعوهم لواحد السونتر باش نمشيو بليكو ديالنا باش نخدموا غير لي ريبارتيسيون يعني لي ريزولطا ديال ريبارتيسيون سكوندير اللي كنلقاو لي ريزولطا في لي سونتر اكسيليير اللي كنخرجوا بهم لو كود دو مان دوف اكسيتيرا يعني كندوزو بحال قلتي دوزنا مثلا لافيكتاسيون دابا غنمشيو لامبيتاسيون ديال هاد لي شارج في لي ديفيرونت سونتر داناليز ليكزامبل راه ديجا كاين في بي دي اف يعني تقرا راه تري كلير بلا ما نضيع فيه وقت يعني كيكون عندنا مثلا دي سونتر مثلا تاع بحال هاد ليكزيرسيس هذا يعني كيكون عندنا مشكل يعني كاين حتى واحد من لي سونتر يعني ديال لاناليز ديال السونتر اكسيليير كيدخل حتى في الاخر يعني كتكون بحال قلتي معادله من الدرجه الاولى اللي ديجا قريتو باقي عاقل على الماتيماتيك
ابخي كتمشيو كنوصلوا للدوزيام فاز ديال الريبارتيسيون ديال لي شارج كاملين انديريكت، هي كتسمى لامبيتاسيون دي شارج انديريكت او ديفيرون كو، يعني اللي هي كاع لا ميثود ديال لي كو كومبلي اون جينيرال، يعني نمشيو بليارشي. اول حاجه كنلقاوها يعني كنلقاو واحد لانديكاتور كي بيرمي دو ميزير لاكتيفيتي دو سونتر داناليز، وهاد لي زانديكاتور هادو اللي كيخليونا نميزيريو l'activité des centres d'analyse qui est une unité d'œuvre quand il s'agit d'une grande physique, les heures, les mains d'œuvre, la machine, etc. Ou l'assiette de répartition, mais qui connaît des choses chiffrées, en chiffre d'affaires, maintenant le centre de distribution, en chiffre d'affaires. Après, quand ملي كنديرو كنلقاو هاد لانديكاتور كي بيرميت ديال اللي كيخلينا نميزوريو هاد لاكتيفيتي ديالنا، كنحسبوا اول كو يعني في لي زيتاب هو لو كو دو لونيتي دوفر اللي هو لو مونطون ديال لي سونتر داناليز، يعني داك السونتر داناليز ديالنا المونطون اللي خرجت به لا ريبارتيسيون سكوندير، يعني داك التوتال لا فان ديال ريبارتيسيون سكوندير، وكنقسموا على لو نومبر دونيتي دوفر اللي ديجا هضرنا عليه في لي زانديكاتور ديال qui permet de mesurer l'activité du centre d'analyse. كنخرجوا بهذا الكود ديونيتي دوف اللي غينفعنا مازال في لي كو اللي جايين، حيت هادشي كيمشي متسلسل، يعني اي كو كتخدم به في اللي جاي من بعد. لا ميثود ديكو كومبلي يعني ان ستاد دو فابريكاسيون دي ريسبكتي لا رياليتي، يعني كنشوف لا رياليتي ديال لونتربريز. الكو اللي غيجي من بعد هو كيتسمى لو كو داشا او دابروفيزمون، يعني دي ماتيير بروميير، يعني كنهتموا دابا بحال هادشي كنمشيو على لي ماتيير بروميير. هاد الكود داشا هو البري داشا، يعني بحال قلتي شرينا شحال باش شرينا، ياك شحال باش شرينا هاد الماتيير بروميير، يعني شحال باش تقاموا علينا، شحال من كيلو، كنحسبوا لو مونطو ديالهم في واحد الطابلو. وكنزيدوهم لي فري دابروفيزمون، يعني لي فري اللي تقاموا علينا مثلا في الفابريكاسيون في داكشي ديال الليفريزون ديالهم اكسيتيرا، يعني بزاف اللي كيدخلوا في لي فري دابروفيزمون باش يوصلوا عندنا مثلا هاد لي ماتيير اكسيتيرا، كيدخلوا كاملين باش نلقاو هاد لو كو داشا، يعني كيدخلوا فيه لي زاكسيسوار مع البري داشا. ابري كتجي المرحله خاصنا منين نحسبوا لو كو داشا، خاصنا نديروا لا فالوريزاسيون ديال لي ستوك دي ماتيير بروميير. هاد لا فالوريزاسيون دي ستوك بروميير كيكون عندنا مثلا يعني راه فالوريزا بديفيرون ميثود، مثلا بحال كميب، الفيفو اي ليفو، يعني ثلاثه اللي تعتمدوا علينا بزاف اكادير. وهذا كنديروا لا فالوريزاسيون ديال ستوك ديالنا، مثلا كنشوفوا ستوك انيسيال ديال هاد لا ماتيير بروميير، ابري كنشوفوا لو كو داشا، يعني شحال دخلنا ديال هاد لي ماتيير، يعني شحال شرينا هاد المره، يعني وكنخرجوا سميتو بواحد المونطون، يعني بواحد الكو هو اللي غينفعنا باش اننا غنحسبوا لو كو دو برودكسيون. الكو دو برودكسيون بحال قلتي دزنا دابا شرينا داكشي اللي بغينا نشريو، اجي دابا ندخلوا لوزين نشوفوا واش الفابريكاسيون ديالنا كي غتكون. غنمشيو غنهزوا لو كو داشا يعني ديال لي ماتيير بروميير مي كونسومي، يعني ماشي كاع لي ماتيير بروميير اللي شرينا واللي كاين عندنا في ستوك، مي غنهزوا غير داكشي اللي كونسومينا حنا، داكشي اللي غنخدموا به. كنزيدوه لي شارج دو فابريكاسيون، يعني مثلا لي شارج دو فابريكاسيون مثلا لا مان دوفر، يعني خدامه، الضوء اكسيتيرا، اي حاجه كتزاد في الفابريكاسيون كتعاوننا في الفابريكاسيون راه كتدخل هنايا، والسون هذوك راه كيتانديكاو مثلا في لي نونسيل ديال ليكزيرسيس اللي كيطاطا. ابري كندوزو لا فالوريزاسيون ديال لي ستوك دي برودوي فيني، وهاد لا فالوريزاسيون ديال ستوك دي ستوك دي برودوي فيني تقريبا ديال بحال ديال الفالوريزاسيون دي ستوك ماتيير بروميير، مي هنا ما بقيناش كنشوفوا لي ماتيير بروميير، ولينا كندويو على لي برودوي فيني. لو تخوازيام كو اللي هو لو كو روفيان دي برودوي فوندي، يعني وصلنا دابا نشوفوا شحال باش تقام علينا هاد البرودوي كامل، يعني شحال كاع شحال من كو خرج وشحال من شارج اكسيتيرا. فهاد لو كو دو روفيان يعني كنشوفوا لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندي، يعني ماشي كاع لي برودوي اللي درنا لهم فابريكاسيون، مي هادو اللي تباعوا، يعني داك سميتو اللي تباع علينا. ابري كنزيدوه لي شارج دي ديستريبيسيون، يعني لي ريزون اللي درنا شحال باش تقامت علينا الديستريبيسيون ديال هاد البرودوي اللي كتعطينا اونفا، راه كتعطينا هاد
لا شارج لو كود روفيان باردون كتعطينا هذا الكود روفيان اللي حنا كنقلبوا عليه باش نشوفوا شحال كنخسروا في هذا البرودوي. وهذا الكود روفيان هو اللي تنستعملوا باش نحسبوا لينا لو ريزلتا اناليتيك كما ديجا محمد راه اكسبليكاها دو مانيير تري سامبل. يعني ان الريزلتا اناليتيك كنشوفوا الشيفر دافير ديال يعني مثلا لو بري ديال الفون كنضربوه فوا يعني شحال من حاجه بعناها وكنقصوا منه هذا الكود روفيان اللي خرجنا حنا من خلال هاد لي طابلو اكسيتيرا. يعني راه كنخدموا تقريبا سو فورم دي طابلو في لي زيكسيرسيس كاملين وكنشوفوا شحال هو كنقصوا هذا الكود روفيان كنشوفوا شحال هو الربح ديالنا في هذا البرودوي. يعني واش كنربحوا ولا كنخسروا حيت ممكن يخرجوا لينا الموا يعني ما رابحين فيه والو على حساب اللي كل كيخرج هاد سميتو هاد البرودوي. يعني راه كما شاك باراغراف ولا شاك نوسيون جداد راه في بي دي اف تلقاو دي زيكزيرسيس يعني تري سامبل ومكسبلين بواحد لا مانيير صراحه زوينه حيت ديجا انا قريت عند هذا البروف وصراحه كلشي زعما لي زيكزيرسيس باينين ما فيهمش زعما شي حاجه غامضه كامل. يعني كيعطيك كامل لي زيتاب بلي ديتاي ديالها كيفاش تخدموا. يعني تعتمدوا غير على هاد سميتو راه غتلقاو سميتو انا تحط اكزرسيس دابليكاسيون واحد الاكزرسيس يعني كيجمع كامل داكشي اللي شفتو من الاول حتى لدابا وكاين كوريكسيون ديال حتى هو كاين. حنا دابا وصلنا عندنا مثلا دوك لي ميثود ديال الفالوريزاسيون دي ستوك يعني كيفاش هما لي ديفيرون ميثود باش نفالوريزيو هاد ستوك ديالنا. كما قلنا راه كنديروا الفالوريزاسيون ديال ستوك دي برودوي فيني كنديروا لي فالوريزاسيون ديال لي ستوك ديال لي ماتيير بروميير وكنلقاو يعني كنديستانغيو بين دو غروند يعني غران تيتر مي تقريبا كنقولوا واحد 3 كاين الكميب لو كو دو موين يونيتير بوندوري وكاين ديال لا جيستيون بار لو يعني كينقسم لجوج يا اما فيفو يا اما ليفو. حنا ديجا قرينا هذا البروف مسيو اكريش كيعتمد بزاف على الكميب ما كان المهم ديجا فهمنا لا ميثود ولا ستركتور باش كتمشي فيفو اي ليفو مي حنا كنعتمدوا بزاف على الكميب. ان شاء الله نحاول نشرحوا واحد بواحد. بالنسبه لكم موين بوندوري يونيتير بوندوري يعني كنهزو مثلا فاش كنحسبوا كنهزو مثلا في لا فالوريزاسيون دو ستوك كيكون عندنا ستوك انيسيال اللي كنحطوا لي مونطون ديالهم كيتعطاو لينا في لينونسي كنزيدو لو كو داشا يعني داك لو كو داشا اللي شرينا اللي كنحزو لي ماتيير اشيتي يعني لي زونطري اللي دخلوا للستوك مي كيدخلوا بلو كو داشا ماشي بري داشا لو كو داشا. ابخي كنحسبوا لو توتال ديال مثلا لا كونتيتي باغ اكزومبل لا كونتيتي كتهز التوتال ديالها كتهز التوتال ديال لو مونطون باش تخرجوا بهذه الكميب يعني شحال كيساوي الكميب. هذا يمشي بلا مانيير ديال الطابلو ولا كتهز لا فالور توتال دو ستوك يعني ستوك انيسيال توتال ديالو وكتهز التوتال ديال لي زونطري يعني داكشي اللي شرينا بالكو داشا وكنقسموا على لا كونتيتي توتال. يعني مثلا عندنا 500 في ستوك انيسيال وشرينا 1000 يعني راه غنقسموا على 1500 يعني كنزيدوا ديك 1000 كنزيدوا هذيك 500 وكنقسموا باش نخرجوا بالكو موين يونيتير بوندوري اللي كينفعنا في الكالكول ديال سميتو ديال لو كو دو برودكسيون. هذا هو تقريبا لا ميثود البلي سامبل في الفالوريزاسيون دو ستوك. ابخي كتجي لا جيستيون بار لو كنلقاو فيها لا ميثود فيفو يعني فريست ان فريست اوت يعني لو بروميير اونتري لو بروميير سورتي. لا فالوريزاسيون دو سورتي يعني مثلا كنحطوا واحد الطابلو كيكون تقريبا كبير كيكون عندنا امتى دخل ستوك بلي دات اكسيتيرا. شنو تيقول لك هنا مثلا باغي دير واحد لا فالوريزاسيون ستوك ولا واحد الكونسوماسيون يعني قال لك اول حاجه دخلت مثلا ستوك انيسيال مثلا في لو 31 دخل عندنا ستوك انيسيال داكشي اللي دخل الاولاني ديما كنبداو بالاولاني وهنا بحيث تقريبا ماشي الا شرينا في هذا الشهر بحال الا شرينا في الشهر الجاي يعني كتحسبوا بالمونطو باش تشرى يعني داكشي اللي دخل عندنا الاول كنخرجوه ديما كنخرجوا الاولاني وكنخليو اي حاجه دخلت في لافا. مثلا في هذا ليكزامبل هذا باش
كونطري نفهمو مزيان فيفو. مثلا ستوك انيسيال كانت 350 دخلات بالبري يونيتير ديال 21 درهم، يعني مونطو توتال قال لك يعني مثلا في لو 10 ديال لاني ان دخلنا واحد لا كونتيتي ديال 750، وها شحال باش تشرات مثلا، شحال باش تشرات وكان فالوريزيو بها. ملي غنديرو مثلا ستوك راه خاصنا نبقاو ديما نخرجوا بعدا ستوك انيسيال عاد ابخي نشوفوا هادشي اللي دخل عندنا في التالي. وبالنسبه لا ميثود ديال لي فو يعني ليست ان فريست اوت، يعني داكشي اللي دخل الاخر هو اللي تيخرج الاول بالمونطو ديالو والبري ديالو باش كنخدمو. يعني داكشي لا ديرني اونطري سي لو بروميير سورتي، يعني راه داكشي اللي دخلنا في الاول هو باش كنخرجوا الاولاني وكنشوفوا هنا باد فريست ان فريست لاست ان فريست اوت ولا فريست اوت فريست، داك التخربيق ديال لي فو راه اللي مهم فيه هو لي مونطون، يعني البري ديال لونطري والبري ديال باش نخرج هو باش كنلعب. واللي كان عنده شي سؤال حيت هنا تقريبا سالينا الشابتر اللي دايرينه في البروغرام باش دار يعني ديال لي كو كومبلي، واللي عنده شي سؤال دابا مرحبا بشي كامل اللي دار بوشايه، والا كان شي حاجه غيزيدها السي محمد مرحبا. مرحبا سي ياسين، شكرا بزاف اخويا. كتسمعوني ياك؟ شكرا بزاف على البريزونطاسيون ديالك. سير لي عافاك، ولا سينو غير كيتي هذاك ليكرون ديالك باش ناجوتي باش نبارطاجي انايا، قلت لي نعطي شي مسائل اخرين. سير بون نتمنى تكونوا تبعتوا مع سي ياسين، راه تقريبا بغيفمون ذكر لكم بزاف ديال الحوايج اللي كتحطوا. انا دابا غادي نزيد لكم غير كيلكو زيليمون. وبالنسبه لي كيستيون حتى الغدا ان شاء الله راه في البروغرام تاعكم ياك، راه درت لكم غدا في العشيه ولا بليتو في الليل كيستيون ريبونس، غير علاش غير على الكو كومبلي. علاش؟ باش يلاه نلوحوا حنا لا فيديو في اليوتيوب وتفرجوا وتعاودوا فيه، ولي زوطخو اللي هما صحابكم اللي باقي ما حضروش يشوفوا حتى هما، باش دوما ان شاء الله كيستيون ريبونس. واحد المساله اللي خصكم تردوا ليها البال، عقلوا لي مزيان الله يرحم لكم الوالدين على هاد لا فورميل كتكون في ليكزامان. كيقول لك البروف كيفاش كنحسبوا لي شارج ديال الكونطا اناليتيك، لي شارج كونطا جينيرال ناقص لي شارج نون كوربورابل زائد لي شارج سيبليتيف كما ذكر لكم الاستاذ. نمشيو هاد التمارين هادو وهاد الشيء اللي كاين هنا نتوما راه غتخدموهم، راه كلكم خدمتوا الكونطا اناليتيك يعني عادي. سير سيدي عندك زيد دي شارج ديريكت شارج انديريكت كيف ديجا دار ليكسبليكاسيون مسيو ياسين. عقلوا مزيان على كتسمى ريسيبروك ولا كروازي، كتسمى لا ريبارتيسيون ريسيبروك ولا كروازي، كيذكروا لك كيقولوا البروف كروازي ولا ريسيبروك. دونك شنو هي هاد لا ريبارتيسيون كروازي؟ فيرمي لو سون سيل فو بلي. شنو هي لا ريبارتيسيون كروازي؟ هي كنشدو سونتر اوكسيليير وكنريبارتيوه في لو سونتر برينسيبال. هنا كيطرح واحد لا كيسيون في الكور غتلقاوه في ليكري. اش كيقول لك؟ كيجي كيقول لك لا ريبارتيسيون secondaire. La répartition secondaire. واش هي؟ La répartition des charges indirectes du centre auxiliaire dans le centre principal. هذه هي la réponse صحيحة. شنو هي la répartition secondaire؟ هي كنشدو لي شارج انديريكت، حيت اصلا هاد الطابلو هذا هو الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك لا ريبارتيسيون سكوندير هي لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت دي سونتر دي سونتر اوكسيليير دون لو سونتر برينسيبال. كيبقى دابا هو يبدل فيها. اش كيدير مثلا هذا هو لو شوا ا، يسمي مثلا دابا هذا هو لو شوا ا، غينزل لتحت شنو غادي يدير؟ غيبدا كيبدل لك، يقول لك لو شوا بي مثلا. واش هي la répartition des charges du centre auxiliaire dans centre principal؟ لا. علاش؟ لان قال لك دي شارج ويسكت. شنو هما لي شارج؟ كلشي لي شارج راه فيهم ديريكت فيهم انديريكت. ولا كيجي في لو شوا سي مثلا كيقول لك واش لا ريبارتيسيون سكوندير
il y a la répartition des charges directes du centre auxiliaire dans le centre principal. Non, ماشي les charges directes وماشي les charges totales. La répartition secondaire هي la répartition des charges indirectes du centre auxiliaire dans le centre principal. هذا هو la question théorique اللي غادي يكون هنايا. ندوزو لهذه عقلوا عليها كيحطوها حتى هي في كيسيون دكور. شنو هو الكو داشا؟ هو البري داشا. وشنو هو البري داشا؟ هو لي شارج ديريكت. شوفوا ديما راه لو كو شنو هو لو كو؟ في لي شارج ديريكت بلس لي شارج انديريكت. اي كو كيف ما كان لي شارج انديريكت. دونك لو كو داشا هو لي شارج ديريكت كيف ما ديجا شرح لكم الاستاذ زائد لي فري داشا ولا لي فري دابروفيزيونمون اللي هما اش اللي هما شارج انديريكت. دونك ملي كنشرو السلعه اشنو غادي نديرو؟ غندخلوها للستوك ولا جاب الله دخلنا للستوك اشنو خصنا نديرو لانفونتير بيرمانون. يعني الفو فالوريزي لو ستوك عطيه واحد لا فالور. كانت عندنا سلعه قديمه وكاينه سلعه جديده دونك ما عرفناش واش نخرجوا القديم ونستناو الجديد ولا نخرجوا الجديد ونستناو القديم ولا نخلطوا. هذوك هما لي 3 ميثود اللي ذكر لكم البروف في الاخر. هو الكمي بخلط ولا الفيفو فيرست ان فيرست اوت يعني برومي اونتري برومي سورتي. داكشي اللي دخل الاول هو الاول يخرج ولا فيرست ان فيرست اوت اللي هي ديرني اونتري برومي سورتي. عقل ليا مزيان على هذه كتحط في الكري. زيد اجي هنا هذه حتى هي ما يخصكش منها. لو كو دو برودكسيون هو لو كو داشا دو ماتيير بروميير. سطر ليا مزيان على كونسومي حيت هذه كيبقى يبدلوها. كيكتب لك لو كو دو برودكسيون ايت ايغال لو كو داشا دو ماتيير بروميير اشتي ولا كيجي كيقول لك لو كو داشا دو ماتيير بروميير ستوكي ولا كيجي كيقول لك لو كو داشا دو ماتيير بروميير اوتيليزي. راه اوتيليزي صحيحه. علاش؟ لان شنو هو لو كو دو برودكسيون؟ هو بشحال باش تقامت علينا ديك لا ماتيير بروميير اللي استعملناها ولا كونسوميناها. راه بحال اوتيليزي راه بحال كونسومي. غتلقاو بحال هاد لا كيسيون. دونك لا ماتيير بروميير اوتيليزي بلس اش لي شارج دو فابريكاسيون. شكون هما لي شارج دو فابريكاسيون؟ هما لي شارج انديريكت دو برودكسيون. هنا راه زيد عاوتاني واحد المساله اخرى كيحطها مسيو الويداني حيت مسيو اكرش ما ذكرهاش. هي زائد لا مان دوفر ديريكت. واش انت الا جاب الله دخلتي لاتولي واش هذيك لا ماتيير بروميير غتقول ليها تكونسومي غتكونسوما؟ راه خصنا الخدامه. يعني la main-d'œuvre directe. يعني le coût de production en général est égal au coût d'achat de matières premières utilisées ou la consommée. D'accord? زائد la main-d'œuvre directe وهادو بجوجهم هما les charges directes. هادو بجوجهم هما les charges directes. Plus les charges de fabrication. هادي عاوتاني كيبقى يبدلوها. اش كيكتب لك؟ كيكتب لك les charges de fabrication ولا كيكتب لك les charges de production ولا كيكتب لك les charges indirectes de production. دابا هادي هنا راه خصها indirect. راه غير مسيو اكريش ما ذكرهاش حيت ملي كنهضروا على لي شارج وكنسكتوا راه الفو بريسيزي واش شارج ديريكت ولا شارج انديريكت. لي شارج انديريكت دو برودكسيون. عاوتاني هادوك لي زارتيكل اللي صاوبنا هنايا غنمشيو ندخلوهم للستوك. عاوتاني واش نخرجوا الطبالي قدام ولا جداد ولا سولو لا ميثود. سير عاوتاني لهنايا فين عاوتاني غادي يكون البياج هنايا. هادي غيسولك عليها شنو هو لو كود روفيان؟ هو لو كود دو برودكسيون دي برودوي فوندو زائد لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون. حيتاش حنا غنخلصوا لي فري دو ديستريبيسيون على هادوك الطبالي ولا لي برودوي اللي تباعوا. حيتاش انا مثلا عندي 1000 طبله في ستوك وبعت 700 واش لي فري دو ديستريبيسيون غنحسبها على 1000 طبله كامله؟ لا غتحسبها على ديك 700 اللي بعتي. دونك ركزوا مزيان على هادي. هنا عاوتاني كيبقى يبدلها كيجي كيقول لك لو كود دو برودكسيون دي برودوي ستوكي لو كود دو برودكسيون دي برودوي باغ اكزومبل سي با واش بوردو ولا شي يبدل لك الكلمه هنا. دونك ديما ركز لي على هاد الكلمات هادو. دونك فينالمون الريزلت اناليتيك هي شيفر دافير ناقص لي لو كو دو روفيان. وراه ديجا ذكر لكم البروف لا ريبارتيسيون. المهم ضربوا دويره على التمارين هادو اللي كاينين هنايا وفي الاخر راه كاينين لي ميثود ديفالياسيون اللي هما الكمي فيفو اللي فو. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. غادي نحاولوا ما امكن هاد لا فيديو نلوحو في لاشين. غادي نبارطاجي معكم لو ليان في الاخر في جروب. Et demain, Inch'Allah, question-réponse
سؤال جواب على لي كو كومبلي، شي حاجه ما فهمتيهاش ولا شي حاجه باقيه مضبه عندك. وفي الحصه الاخرى عاوتاني غندوزو الكو فاريابل او سي دو رونتابيليتي، ونهار الجمعه عاوتاني عندنا كيسيون ريبونس، ونهار السبت ان شاء الله غنخدموا معكم واحد ليكستري ديال الكونكور، داكوغ، اكستري ديكزامان ديال البروف مسيو الويداني، ومنه باش كيتانسبيراو لي بروف باش يحطوا لكم الكونكور ان شاء الله. يلا على بروشين ان شاء الله، اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. شكرا بزاف السي ياسين، الله يعطيك الخير.